في ملفنا الأول إذن صناعة السفن محليا، هذا المجال الذي أخذ حيزا مهما من توجه الاستراتيجية الوطنية نحو تعزيز القدرات من الموارد الصيدية وتعزيز أسطول الصيد الوطني. ماذا عن تخصيص المساحات العقارية لفائدة المتعاملين في مجال صناعة وبناء السفن عبر الولايات الساحلية، وكيف يسير دعم هذا التوجه؟ نرحب معكم مشاهدينا الكرام بالسيد مراد بوزاريا، المدير العام المساعد للمؤسسة الوطنية لتصليح وبناء السفن. أهلا بك سيدي، شكرا على تلبية دعوتنا. شكرا على الاستضافة سيدي. إذن حديثنا اليوم حديث عن صناعة السفن وتصليحها وبنائها أيضا في الجزائر، هذا التوجه الذي أخذته أو أخذ على عاتق الاستراتيجية الوطنية فيه مجالات كبيرة لدعمه. في البداية سيدي، ماذا لو نتكلم عن المؤسسة الوطنية لتصليح وبناء السفن ودورها في هذا التوجه المسح؟ شكرا سيدي. المؤسسة الوطنية لتصليح البواخر هي مؤسسة اقتصادية ذات أسهم برأس مال 1,550,000,000 جزائري. يعني تأسست في 7 أبريل 1987. هي فرع من فروع المجمع الجزائري للنقل البحري قاطمة تحت إشراف وزارة النقل. يقع المقر الرئيسي الاجتماعي في ميناء الجزائر، وتحتوي على 3 وحدات: وحدة الجزائر، وحدة بجاية، ووحدة وهران، كإضافة إلى ملحقتين في ميناء سكيكدا وأرزيو. حاليا يبلغ عدد العمال ب1050 عامل، وكما تحتوي يعني الشركة بشهادة إيزو 9001 2015. الحديث عن هذه المؤسسة هو عريق سيدي، مادام حدثنا على 1987 وعالم بناء وتصليح السفن، التوجه إليه بهذه القوة ربما عرف فقط في السنتين الماضيتين فقط سيدي. نعم، كنا يعني بدينا بتصليح، يعني حنايا معروفين بتصليح البواخر والسفن، يعني من إنشاء يعني المؤسسة. وفي يعني في 2020 يعني كانت إرادة يعني من وين بدينا، يعني تبعنا الاستراتيجية تاع رئيس الجمهورية، وين نحب يعني إنشاء يعني كما نقولوا يون اندستري نافال، يعني صناعة يعني وإصلاح السفن على مستوى الجزائر. يعني من هنا يعني بدأنا من يعني وضع استراتيجية يعني في مجلس الإدارة تاعنا، وين يعني قلنا يعني نروحوا يعني نحو صناعة السفن، يعني وهي يعني اللي عندها قيمة إضافة يعني كبيرة يعني، وعندها أيضا عائدات على الخزينة الوطنية إذا ما أخذنا بعين الاعتبار مسألة استيراد هذا السفن والقوارب لعقود كثيرة، واللي كتتكلف الخزينة العمومية الكثير. نعم، تكلف يعني مبالغ يعني عالية، يعني وبالعملة الصعبة يعني في الاستيراد. وكنا يعني نستوردوا كاع يعني مم يعني قارب او صدير سفينه يعني كاع تستورد، الا يعني شغل كيما نقولوا القوارب الصغيره اللي يعني تصنع من يعني لي شونتي يعني دو كونستركسيون، لي بتي شونتي اللي كاين، الورشات الصغيره الموجوده على مستوى الموانئ. قبل ما نفصل سيدي في النشاطات الرئيسه للمؤسسه، لا باس ان نتابع هذا الروبورتاج وضمن مساعي تطوير نشاط صناعه السفن وصيانتها وترقيه الواجهه البحريه. استلمت مؤسسة ميناء الجزائر قاربا محلي الصنع خاصا بمكافحة التلوث على الأسطح البحرية، فيما سيتسلم ميناء سكيكدا 4 بواخر أخرى لاحقا. فتح بوعراب. قارب إيكوزيوم صناعة جزائرية خالصة، قارب خاص في تنظيف الأسطح البحرية يدخل حيز الخدمة بميناء الجزائر. وإحنا كمهندسين وتقنيين سامين وكعمال وكفاءات جزائرية يعني اتحدنا، جاتنا فرصة وين اتحدنا
وقدرنا أن نديروا التصميم وكذلك الإنجاز هذه السفينة، والحمد لله اليوم رانا كما رانا نشوفوا رانا فوقها وراهي تعوم. وظيفته الرئيسية استرجاع المخلفات الصلبة والسائلة في الأسطح المائية، حيث يتم جمعها في صندوق ونتخلص منها بعد الدخول إلى الميناء بنظام ضخ تلك السوائل في حاوية خارجية. القارب مزود بتقنيات حديثة دون أن يتسبب في تلوث مياه البحر، أي هو قارب صديق للبيئة كان يستورد من الخارج. وهذا الإنجاز راح يدعم يعني كل الصلاحيات وكل المهام اللي راهي عند الميناء. يعني هذا الإنجاز اليوم كان للحفاظ على البيئة والحفاظ على المحيط، وهذا ما يزيد يشجعنا على العمل أكثر. تطوير صناعة السفن وإصلاحها في الجزائر ستفتح المجال للاستثمار وتوفير مناصب شغل لخريجي الجامعات والمعاهد. إذن مشاهدينا الكرام، حديثنا عن المؤسسة الوطنية لتصليح وبناء السفن هو حديث متعدد سيدي. في الروبورتاج قبل قليل تبعنا استلام قارب إيكوزيوم من قبل مؤسسة ميناء الجزائر في انتظار تسليم قوارب أخرى لميناء سكيكدا، وأكيد لاحقا عمليات أخرى. لو نتكلم في البداية عن هذه العملية، عن قارب إيكوزيوم، هذا الذي كما تابعنا هو صديق للبيئة من إنتاج أيضا مهندسين وخريجي الجامعة الجزائرية. نعم. لأن يعني قمنا بإنجاز يعني فريد من نوعه، بإنشاء يعني وتسليم هذه السفينة المخصصة لجمع النفايات ومكافحة التلوث يعني لميناء مؤسسة ميناء الجزائر، يعني بنسبة إدماج 60%، يعني من صنع يعني جزائري، إلا المحرك يعني اللي مستورد، ما سينو يعني كل المواد الأخرى كاع واليد العاملة كاع جزائرية. يعني المهندسين واللي اللحامين واللي يديروا النجارة كاع، يعني اللي يديروا يعني من التصميم، الهندسة، البناء والمتابعة كل. وهذا يعني كانت تستورد من قبل يعني من الخارج، ويعني كنا نخلصوها بالعملة يعني الصعبة، ودوك يعني مام السعر تاعها يعني براتيكمون سي لو دوبل، يعني دونك ربحنا اقتصدنا النصف في الثمن على واش كنا نستوردوا من الخارج. نعم. الوظيفة الأساسية لهذه القوارب أو السفن مكافحة التلوث هي شفط ربما النفايات الصلبة الموجودة على مستوى الموانئ. نعم، هي تجبد يعني النفايات ومام الزيوت اللي كاينه، من بعد نعاودوا نخرجوهم وتديهم حاويه واحده اخرى اللي رميها او اعاده تدويرها. نعم. الحديث عن هذه الخدمه وهذه الصناعه سيدي هو حديث ايضا عن قوارب اخرى تخص قوارب الارساء اللي ايضا تبنيهم المؤسسه الوطنيه لتصليح وبناء السفن. نعم، يعني القوارب الارساء هو يعني سلمنا قارب يعني في شهر اوت الماضي، يعني 2000. نشرحوا معنى قارب الارساء ووظيفته للمشاهدين. نعم، قارب يعني الارساء هو يعني عباره عن قوارب متعدده الاغراض التي تشمل عمليه يعني الربط وارساء السفن في الموانئ. يعني يروح هو اللي يمشي للباخره كي تكون بعيده عن الرصيف ويساعدها في الحبيله، هو يجيب الحبيله ويديها للرصيف ويمدها يعني باش ترسو يعني في مكانها في الرصيف. نعم، بعد هي اللي تدعى تجبد روحها وحدها، شنو هو اللي يجيب كاع الحبايل تاعها للرصيف باش تجبد روحها للرصيف. الحديث عن هذه الصناعة سيدي الآن بهذه الكوادر الجزائرية ربما يخلينا فعلا نتطلع إلى أسطول، على الأقل إذا تكلمنا على الصيد البحري وصيد الأسماك في بلادنا، إلى أسطول وطني يتسع شيئا فشيئا حتى ربما إشباع كل الحاجيات الوطنية من المواد الصيدلانية في الجزائر بهذا الأسطول الجزائري المحلي الصنع. نعم، يعني كما نقولوا السفينات يعني تاع الصيد البحري
يعني ما هما يعني راهم في قيد الدراسة. قيد الدراسة. وكما يعني جونا بداو يجونا يعني زبائن، وين يعني مام جانا زبون يعني اللي يحب يبني يعني ان شالوتي يعني سفينه الصيد، وراي في قيد الدراسه. غير نكملوها تبداو في يعني نعيطوا له قبل نتفاهموا يعني على التفاصيل واش حب يدير فيها التفاصيل ونعطيوها له. وكاين ثاني واسمو كاين يعني قارب مطعم باطو ريستورون، وين جانا يعني واحد جميل. الانسان وين يعني بدات الوزاره وين بدات تمد في التصريحات يعني تاع بور لا كونستركسيون دي باطو دو ريستورون. ورانا راهو في قيد الدراسه تان كاين مام يعني وين سفينه الركاب يعني الباطو فواياجور، وين كان كيف راهو في قيد الدراسه. ودائما الاستعانه هنا ربما سيدي بالكوادر والكفاءات الجزائريه، ولكن الامر يخلينا ايضا ما دام نتكلموا على صناعه فتيه من هذا الامر يقودنا الحديث الى ربما تجارب التعاون بين الجزائر وبعض الدول اللي عندها باع في هذا الامر، ربما تشجيعا لانجاح هذا التوجه وهذا المشروع. نعم، يعني مام الاستراتيجيه يعني اللي وضعت وراهو يتبع فيها معالي وزير يعني النقل، وين الرئيس وين يعني قال نروحوا يعني لي كونستركتور يعني اسبانيه وايطاليه، يعني اللي عندهم يعني اسبان وايطاليين. نعم، اللي عندهم يعني خبره يعني كبيره في هذا المجال، وراح ان شاء الله نديروا معاهم شركات يعني ما بيناتنا دونك اون بارتناريا ان شاء الله. الحديث عن صناعه السفن في بلادنا ماهوش فقط اقول من قبل مؤسستكم العموميه، هناك ايضا خواص اللي في بلادنا اقتحموا عالم بناء وصناعه السفن اللي تصل حتى ال 25 متر في بلادنا. ربما نعرف بعض الاختلاف الموجود من حيث ربما المواد التي تصنع بها هذه السفن، المعدات والوسائل أيضا المتاحة. نعم هما الخواص يعني كاع يخدموا كما نقولوا بمادة البلاستيك البوليستر ولا ريزين، يعني يخدموا بهذه المواد. اما احنا يعني نخدموا يعني بالحديد والالومنيوم، يعني نختلف في المواد التصنيعيه يعني لا روبوستاس يعني شغل الحاجه يعني اللي تكون القوه والصلابه، القوه فوالا هي يعني اللي تصنع بالحديد. الحديث ايضا اذا بعد المشاريع الخاصه بقوارب مكافحه التلوث اللي نذكر ايضا انه ميناء سكيكدا سيستفيد من 3 أو 4 بواخر خاصه به لاحقا. هو يعني ميناء سكيكدا هو بقوارب، هو دوك راح نستلموا له 4 قوارب، وين يعني استلمنا يعني شغل قارب واحد في شهر اوت، عطينا له واحد الماضي يعني وين هو كان سي لو بروتوتيب، وراه دوك يشغل ويعني او يمشي لاباس عليه. وان شاء الله هذا الاسبوع رايحين نستلم له 4 قوارب اخرى لميناء سكيكدا. ويعني كاين هناك يعني مواني اللي رايحين ثاني يديروا يعني لا كوموند تاعهم، هي يعني بعد الاتفاقيه يعني اللي اندارت الثلاثاء الماضي بين مجمع قاطمه واللي هي على الاشراف تاعها السيده المديره العامه، ومع السيد ثاني الرئيس المدير العام للسيربور، وين يعني مضاو اتفاقيه وين المواني كاع الاحتياجات تاعهم يعني كساسوا يعني في قارب الارساء ولا قارب مكافحه التلوث ولا قارب الارشاد، يعني كاع يجوا يكومونديوهم علينا. هذه هي الاتفاقيه الاتفاقيه المبرمه الاسبوع الماضي. هذا هو نهار يوم الثلاثاء اللي فات. وهناك اتفاقيه اخرى ايضا سيدي. نعم، الاتفاقيه الاخرى هي اللي تدخل يعني في يعني البرنامج الثاني يعني تاع وضع الاستراتيجيه تاعنا. هو يعني استفدنا بعقد امتياز يعني لقطعه ارض في ميناء ولايه تلقيلف، بميناء تلقيلف ولايه بجايه، وين رايحين نوضعوا تما يعني وحده صناعه السفن ان شاء الله عن قريب. ويعني مضينا يعني لا كونفونسيون ما بيناتنا بين يعني لاس جي بي بي ولو ريناب. هذا فيما يخص المساحات العقاريه المستفاده منهم
شركتكم. ونذكر أيضا أن الوزارة المعنية كانت قد خصصت مساحات أيضا عقارية للمتعاملين في مجال صناعة وبناء السفن في بلادنا في مختلف الولايات الساحلية، دائما تشجيع لهذا التوجه. نعم يعني قاموا يعني بتوزيع هذه الأراضي للخواص، يعني اللي كاع المستثمرين. وحنا يعني رايحين نزيدوا نمضيو اتفاقية مع ميناء سكيكدا، وين رايحين نزيدوا نديروا وحده يعني في ميناء سكيكدا اللي رايحه تستكلف يعني بصناعه وصيانه السفن. كما تنزيدوا تنروحوا يعني جهه الغرب رايحين نزيدوا وحده اخرى ان شاء الله. الحديث عن زبائنكم سيدي، ما دام نتكلموا على بناء وصناعه السفن وتصليحها، ايضا اكيد ان لكم زبائن على المستوى الوطني. نعم لدينا، هو الزبون الاول تاعنا يعني هو قياده القوات البحريه، وعندنا فروع مجمع الجزائري للنقل البحري قاطمه، وعندنا فروع المجمع خدمات المينائيه اللي هو سيربور، وعندنا فروع مجمع الاشغال البحريه جيتراما، وعندنا شركه نفطال فرع البحري ثاني، وعندنا يعني خواص وين ثاني كاين زبائن اللي عندهم يعني باخرات، وكاين وين عندهم باخرات الصيد تاع الطونه والصيد، سفينه الصيد. نقدر نتحدث هنا ايضا على ربما تنسيق وتعاون بين مؤسستكم العموميه وبعض المؤسسات الخاصه فيما يخص بناء القوارب في بلادنا، فيما يخص ربما بعض الدراسات، ربما بعض المتابعات. يعني الشركات اللي نخدموا معاهم، عندنا شركه يعني واش يعيطوا لها لو سياران يعني تاع مرسل كبير، معاها يعني نحتاجوا الى خبرتكم. نعم. خبره كفاءات. لا حنا نحتاجوا لخبرتهم يعني لو سياران. لا سياران يعني هو يعني تاع القوات القياده البحريه لو سياران هذو. وعندنا يعني وين كاين خواص اللي يجونا، وعندنا مع لي كوراب تاع بوهارون وين نخدموا معهم ثاني، نعطيوهم يعني مساعدات وكاين الخواص كي يجونا ولما لا يعني في اطار التنسيق دائما. الحديث عن الكفاءات سيدي، والمهندسي وايضا مهندسي البناء والمتابعه والتصميم والصيانه هم خريجي الجامعات الجزائريه. نتكلم عن ربما المعاهد والجامعات اللي تخرج هؤلاء المهندسين. نعم، هي الجامعة الأولى هي راهي في وهران يعني سي لوستو، هي اللي تخرج كاع يعني المهندسين. وكاين يعني جامعات واحد أخرى كيما باب الزوار اللي خرجوا كاع هاد الهندسة. وكاين ثاني المعاهد ثاني اللي تخرج هاد المهندسين. يعني حنايا ولدينا مكتب تصميم يعني خاص اللي يقوم على خدمته مهندسون يعني من خريجي هذه الجامعات والمعاهد الجزائرية، ومهمته تصميم يعني والهندسة والبناء والمتابعة يعني من البداية إلى غاية التسليم. هناك حديث أيضا سيدي ربما في أعمال صناعة السفن وبنائها وتصليحها وترميمها، أيضا على بعض الانشغالات ربما التقنية اللي ما زالت ربما لحد الآن العائق الأكبر أمام يعني سهولة فيما بعد خلينا نقول ربما الإنتاج والعمل. نعم، هو هناك يعني كاين تقنيات اللي يعني احنا نمشيو تسمى نجيبوهم يعني من الخارج، كاين اللي ما عندناش هنا، وين يعني تعتبر يعني مؤسستنا ممثله يعني خدمه عالميه مع امتي رويس رويس في مجال يعني الميكانيك. وكما يعني نخدم مع مؤسسات عالميه اخرى، من يعني ابي سي اماكا اللي يديروا يعني كاع السي سي هي في الميكانيك، واللي تملي وين عندنا يعني المشكل. وهما على هذوما يعني رحنا درنا معهم العلاقات، يعني كل باخره مخصصه في نوع
يعني في نوع الجهاز، يعني المحرك لو موتور، يعني كل واحد مخصص يعني صنف معين. نعم هذا هو. هذيك اللي نمشيو احنا كاع مع هاد المتعاملين الشركات الاجنبيه باش نديروا معهم. الحديث ايضا سيدي عن فضاءات التجفيف، ربما هو ايضا واحد من الانشغالات التقنيه اللي لطالما يعني كانت المؤسسه الوطنيه لتصليح وبناء السفن والعاملين بها من مهندسين يتلقاو شويه صعوبات فيها على غرار ربما اختلاف عدد السفن، ايضا احجامها واماكن تواجدها ايضا سيدي. نعم احنا يعني في هذا المجال، يعني كما قلنا من قبل، يعني تقوم الدوله يعني بتوزيع اراضي باش يعني نولوا نخفوا على وسائل التجفيف. اما احنا يعني عندنا حوض يعني عائم بسعه 15,000 طن بولايه بجايه والمسمى الحماديون، وين نقوم يعني باصلاح السفن ذات الحجم الكبير، يعني من يعني شركات كنان والان تي ام في. وكما تتضامن يعني وحده الجزائر هنا العاصمه بحوضين جافين، يعني نعيطوا لهم لي فورم دو رادوب ولا سيدي باسان، وين نصلح فيهم القاطرات والسفن البحريه. اما في ولايه وهران عندنا ثلاث دعائم، يعني عندنا واحد كبير فيه يتسع الى 800 طن، يقدر يجبد باخره حتى ل 800 طن، ويعني عندنا اثنين ب 200 طن. ثم يعني نصلحوا القوارب وسفينات الصيد. هذا هو. ورايحين كما قلت لكم قبل، رايحين نتسعوا ان شاء الله دونك بميناء يعني تلاقيلف وميناء سكيكدا، وايضا نروحوا يعني للغرب بالك عين تيموشنت ولا يعني نشوفوا وين نروحوا. الحديث سيدي عن صناعه وبناء وتصليح ايضا وصيانه السفن والبواخر من هذا الحجم يخلينا نتحدث على ابعاد اخرى. كلمتني منذ قليل على قوارب مخصصه للصيد، واخرى كما على شكل مطاعم عائمه في واحده ايضا من توجهات دعم السياحه ايضا. نعم. في بلادنا. ولو نتكلموا على هذه الفضاءات المتعدده لعالم صناعه السفن في بلادنا، هي راهي في يعني في مشاريع راهي كما قلت لك في قيد الدراسه. وحنا يعني الزبائن اللي يعني يحبوا يصنعوا مثل هذه القوارب يعني يجوا مرحبا بهم. يعني ما عندنا كل الكفاءات، ويعني كما قلت لك يعني من يعني مهندسين من خريجي يعني يكفي أن المتعاملين هذو يتصلوا مباشرة بالشركة، ربما يقدموا مشاريعهم طلبياتهم بشكل رسمي، وتدرس تدرس ونديروا لهم يعني ليتود والدوفي، ولا كان عجبهم الحال يعني نصنعوا لهم. يعني ماهوش كيما الخارج، يروح للخارج يشري، يعني رايح يشري كيما نقولوا يشري الدراسه، يشري ليتود، ويزيد يروح يشوف ان شونتيي باش يصنعوا له يعني القارب هذاك ولا السفينه. احنا صادر ليتود راهي الدراسه يعني تاع الاخر نديروها عندنا، هاي تندار عندنا، ويعني يعني كما قال بخريجي تاع الجامعات تاعنا. الحديث ايضا ربما التنسيق مع بعض الهيئات والمجالات الاخرى لدعم هذا الفضاء، ما دام ربما هذا النشاط في عقود ماضيه تذبذب وعرف ربما ركود بسبب عدم التسويق ربما المنتوج خاصه. الان توجه السياسه الوطنيه ربما هل يخلينا ربما نقول ان هناك تنسيق في مجال المؤسسات الراغبه في مجال الصيد من قبل ربما خواص او شباب يتجهوا لآليات الدعم الموجوده او بوسائلهم الخاصه الى عالم صناعه سفن صغيره للصيد ودخول عالم المواد الصيديه السمكيه في بلادنا وتشجيعها ايضا. احنا ما كان يعني حتى مشكل يعني مام الخواص ولا يعني يعني اللي يحب يتصل بالشركه هنا باش ندعموه ونمشيو معاه، يعني باش ينشأ يعني الوحده تاعو، ولا يعني رانا مستعدين باش نعاونوهم، ما كان حتى إشكال. هناك تنظيم سيدي جديد وتسيير على مستوى تسيير الموانئ والمرافق الوطنية فيما يخص تهيئتها من قبل وزارة النقل من خلال برنامج طويل أيضا
سيشمل كل الموانئ الوطنية. هل مثل هكذا إجراءات أقول ستساعد عمل المؤسسة الوطنية لتصليح وبناء السفن في التركيز ربما على عملها في ظروف أحسن؟ نعم، هي يعني كي بدات يعني الدولة راهي تمد في أراضي، يعني في قطاع الأراضي، يعني حتتوسع إن شاء الله وتولي في كل موانئ يعني يوجد يعني مؤسسة يعني لتصليح وصنع البواخر، وهنا وين تولي تمد يعني للصيد ثاني إن شاء الله، وين نولوا نقدروا نصنعوا قوارب يعني الطونة ولا السمك ولا. جميل جدا. آخر نقطة سيدي نختم بها حديثنا على المؤسسة الوطنية لتصليح البواخر في بلادنا، ربما مسألة التكوين الخاص. هل المؤسسة تساعد بعض المعاهد الوطنية، بعض الشباب ربما اللي يحبوا يديروا تربصات متخصصة في عالم بناء وتصليح وصناعة السفن في الجزائر؟ نعم، هو يعني برك نعطيك يعني معلومة. فضل. يعني كاع المخرجي الجامعات، خريجي يعني جامعات يعني وهران تاع اليوستو كاع يعني يجوا عند يعني عندنا عند المؤسسات تاعنا باش يديروا التربص تاعهم، يعني ما كاش وين يروح. يعني كاع الوجهه الوحيده كيما نقولوا بالك نقول لك 90% كاع يجوا لعندنا، يعني في الثلاث وحدات هذو يجوا يديروا التربصات تاعهم عندنا. ويعني كاين اللي حنا نشغلوهم، يعني كان يعني كيما نقولوا الاغلبيه راهي تشتغل عندنا معايا، كيما نقولوا يعني ما كاش مؤسسات واحده اخرى تهتم بالتربص. فيما يخص التكوين ورسكله الموظفين العاملين في المؤسسه، هل هناك برامج ودورات تكوينيه خاصه؟ نعم، هناك برامج، يعني وين كنا رانا مع كيما يعيطوا لها سي تي ام سي تاع بني عمران، يعني في فيليال تاع باتي ميطال، وين عندنا على مدى العام يعني وين نكونوا يعني اللحامين اللي يديروا الانابيب كاع يعني لي ميتي لي كور دو ميتي اللي كاين. بالحديث عن اللحامين سيدي، صناعه السفن وبنائها وتصليحها ربما يتطلب عده تخصصات، نتكلم على الالكترونيك ايضا مثلا. نعم. التلحيم، الهندسه والتصاميم. هل هذا الامر كله ربما ماخوذ بعين الاعتبار بسواعدنا الجزائريه؟ كل هذا بسواعد جزائريه. هما يعني يعني كما قلت لك نروحوا للنجاره، للدهن، كما نقولوا معالجه السطح، هما كاع بسواعد جزائريه، يعني ما كاش. إذن كل الشكر لك سيدي سيد مراد بورزايا، المدير العام المساعد للشركة الوطنية لتصليح وبناء السفن. شكرا جزيلا لك على كل هذا التفصيل. تحدثنا عن عالم صناعة القوارب والسفن الخاصة بالصيد في بلادنا، حدثنا بإسهاب عن سفن مكافحة التلوث اللي من خلال اتفاقية سلمته لميناء الجزائر قارب إيكوزيوم في انتظار تسليم 4 أخرى تضاف إلى القارب في ولاية سكيكدا. كل الشكر لك سيد مراد بوزرايا على كل هذا التفصيل. شكرا سيدي. وفي الختام يعني وبعد هذه الحوصلة يعني الشاملة والمختصرة التي قدمناها حول يعني نشاط المؤسسة، نؤكد على أن المؤسسة الوطنية لتصليح وصنع السفن قد يعني أثبتت مكانتها وقدرتها في جعل يعني صناعة السفن بالأمر الممكن، يعني بعد ما كان صعبا فيما مضى، والمؤسسة قادرة على تلبية الخدمات الموكلة إليها ومستعدة لتأديتها على أكمل وجه مع ضمان الإتقان والجودة العالية للتصنيع وبأسعار تنافسية. ويعني والمؤسسة يعني هي يعني الهدف الأول تاعها هو يعني خدمة الاقتصاد الوطني، وحين يعني تسمح مثل هذه صناعة السفن يعني كما نقولوا خاصة بسفينة يعني مكافحة التلوث بتقليص فاتورة الاستيراد يعني وتخفيف أعباء مالية يعني ضخمة عن الخزينة العمومية. ولما لا يعني لتكون الجزائر كما في مصاف الدول المتقدمة في هذا المجال، وذلك بتصدير
كما نقولوا يعني نحو الدول العربية والإفريقية وان شاء الله يعني نولوا كما قال نصدروا للخارج ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله كل التوفيق لك السيد مراد بوزرايا، المدير العام المساعد للمؤسسه الوطنيه للصناعه وبناء السفن.